السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعب مصر العظيم اللي احنا بنحبه، اللي مفيش حد بيعبره كده خالص ولا حتى بيسأل عليه خالص. بعتنا مدرسة رسالات بعد 9 رسالات يا ست الرئيس، مفيش حد يسأل علينا كده خالص. ليه كده؟ كنا عملنا لك ايه يعني يا ست الرئيس؟ كنا عملنا لك ايه؟ عصير؟ قلنا نشربوا اي حاجة بقى وخلاص، نشربوا اي حاجة. تقوم تيجي الحاجة اللي بتفرحنا كده اهو وتقفلوها ليه؟ يا ست الرئيس قفلت برنامج بتاع الدكتور باسم يونس. انا عاوز اعرف بقى حكاية الست اللي طلعت دهيت وقالت خدت 5 مليار يا باسم. حكايتها يا ست الرئيس. ست الرئيس انت بتعمل ايه؟ عرفتنا بتعمل ايه؟ نفسي اعرف انت بتعمل ايه؟ استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. انا مش عارف اعمل كده خالص، مش عارف خالص اعمل ايه بصراحة.